القيادة غيرتنا كلنا. جزء مننا رجع لحياته الاعتيادية، جزء مننا تغير. في ناس حاجاتهم متغيرة الشديد، أحيانا حياتهم كلها. في ناس شايفين الدفعناه وكان يستاهل، في ناس شايفين إنه أساسا ما كان عندنا خيار تاني. يمكن ده بيفسر صمود شهور تحت القمع، بس اللي تعلمناه إنه واقعنا بنصنعه بأنفسنا، إنه قادرين نكون رأينا. أنا أحمد أنو، حنسافر مع بعض داخل السفر. في الحلقة اللي فاتت في الدمازين قابلت سيف، بعدها تحركت عشان أختم يومي في المدينة. شربت آخر كوباية جبنة مع مضيفي الحارس. ايوه جبت كوز بيجي هنا يقول لك لا صغير عصرونا وسووا لنا عصركم منو يا زلمه. وودعته واتجهت للخرطوم عشان ألاقي شخصية سمع بها كل السودانيين تقريبا في 2018، وئام شوقي. غيرت انه بقى ما بيفرق معي حاجة. كويس عادي، والكعب عادي اكتر يعني. غيرت فيني انه انا بقيت بغضب لكن مع روحي يعني، انها شغلة تديس ما حيرجع تاني، انه حفضل طول عمري موصومة باسمي يعني، انه اسمي شايل حمول وصمة اجتماعية ما حتنتهي. غيرت انه في حتات فعلا بخاف اقول انه في انا وياهم. غيرت انه ما عندي حاجة اقول انا وياهم، يعني الناس لما تعرف عن نفسها في اي حتة ناس بتبدأ تعرف، اجي اقول انا لا عارفينك عارفك ما عارف. ليه ما اقول اسمي انا؟ ليه انت بتشيل مني ابسط حاجة انه اقول انا منو؟ فزوك تقول انت منو؟ نهائي اعتقد زول واحد بس كده لقيته سوداني وما كان عايش في السودان، الوحيدة قال لي انت منو. شالت مني انه الخرطوم ما بقت مدينتي الآمنة زي زمان. يعني بعد ما كنت بدافع عن حق ان نرجع حتى بعد الساعة 12 طالما احنا بنعمل في حاجة او ما بنعمل في حاجة، انا بعد 10 ما قاعدة اكون برا البيت. حميد عنده في قصيدته بقول فيها: هل أتى على الإنسان حينا من الأمن والأمان أن تضع الحرب أوزارها. يعني أنا آخر مرة حسيت فيها بأمان 6 شهور، لا 2 القيادة، تاني لحد الصلاة ما نمت غير الشهر اللي كان في القيادة بتاع رمضان مثلا. أدت شنو؟ والله انقذت من الكعب كتير. الحبة لما تشوف الحاجات الكويسة ذاتها بتزعل إنه أنت ما ممتن، لأنه في حاجات كويسة كتير ما يعني ما بيكون عندك الامتنان العالي داك، تكون شكرا أنا عملت كده عشانك، قاعدة أتقوى بيك، شكرا يا أخي يعطيك العافية. لأنه شعرت إنه بقى عادي بس، وعمر الحياة ما كانت عادية، لكن هي حاليا عادي.
الثورة لما بدت كنت في كمبالا، كان في زول جاي من اعتقال بتاعت مواكب قبل يوم 19 ديسمبر، فكان في حنين إن أنا أشوف سودانيين بعد فترة. طيب بعد فترة بتاعت شهرين، أنا سافرت شهر 9 شهر 12 بعد شهرين، فكنت عايزة أشوف سودانيين يعني. فالزول جا وكنا قاعدين في بيت صديق جمهوري لطيف كده، وكان اليوم سوداني يعني، فطبخوا لنا دمعة وكنت فتشت لقيت لي مبخر وعملنا جبنة وقاعدين يعني. كان لي فترة طويلة ما عملت قهوة لناس، ونحن قاعدين قاموا قالوا يا جماعة الحقوا حرقوا الدار في عطبرة. بتذكر نحن قاعدين في البلكونة، طوالي قاموا شغلوا يا شعب اللهبك ثوريتك، وواحدة من الحاضرات كانت قالت يا جماعة شكل النظام سقط أو حيبدأ يسقط طالما اتحرق دار المؤتمر الوطني. كان نفسي إنه أنا أقدر أرجع، لكن كنت خايفة، لأن أنا بالنسبة لي كنت شايفة إنه المجتمع بيشوف إنه أنا ما من حقي أكون قاعدة في ثورة زي دي يعني، رغم إنه أنا كنت بفتكر إنها ممكن تكون برضو ثورتي الخاصة يعني. خلال الأحداث كنت بكون قاعدة في غرفة 3 في 4، ظابطة منبهها للساعة 1، ولو في يوم سهيت من النوم كان الحارس بدق لي الباب توماس، وبإنجليزي ركيك كده بيقول لي بيقول لي wake up يا أم wake up your revolution start it's 1 PM. فكل المواقف كنت بحضرها وأنا قاعدة براي. وكنت عشان ما أنسى كنت بالطباشيرة بكتب في الحيطة كل مدينة لما بتطلع بالتاريخ. كنت حاسة إن أنا هكون قاعدة في الغرفة دي للأبد يعني. كنت بحس بذنب رهيب إنه أنا قاعدة بورا شاشة الكمبيوتر وبعاين بس مشان أنشط إنترنت $50 عشان أقعد أعاين الثورة وأنا ما عارفة أعمل لها أي حاجة يعني. الفاصل بقى كان 17 يناير. 17 يناير كنت قاعدة في البيت براي، كتر الدم اللي كان فيها كان مخيف، فما حسبت حساب أي تأمين وقمت طلعت لايف وقلت إنه أنا ما قاعدة في السودان، وإنه أنا بحملكم ذاتكم ذنبي إنه أنا ما قاعدة في السودان، لأنه انتوا ما خليتوني، ما مش النظام اللي ما خلاني، انتوا الثوار اللي أنا حاليا ببكي عليكم انتوا نفسكم ما خليتوني. شعري بدأ يقع وقمت اتصلت لناس سودانيين كانوا قاعدين، فقلتهم أنا ما قادرة أستحمل أحضر المواكب المركزية براي، لحدي ما فاضت معاي في شهر 2 مشيت اثيوبيا ما قدرت اقعد. اعتقد السبب الاساسي انه انا ما كان عندي انترنت زي الناس اشوف كان في شنو، او حقيقة كان نهايات 2 بدايات مارس الابيض. وبتذكر بس يعني قعدت اسبوع واحد بس فما قدرت وما قدرت ارجع يوغندا، فكنت مشيت مصر. كنت دايما في الايام دي بحاول اكذب لناس امي وابوي انه ما هناك انا حلقة طريقة اسافر، لانهم كانوا شايفين انه اللجوء هو الحل يعني. بقول لهم انه يا اخي في يوغندا صعب في اثيوبيا صعب، فانا همشي اقعد في مصر مع اخوي. جات قعدتنا من يوم 5 احنا بنتقسمها ورديات. لما جات الساعة 7 مساء انا قررت ارجع الخرطوم، فقام اخوي بقى بقول لي يعني انا هقول لناس ماما شنو؟ قلت لهم قول لهم انها في ورشة. الكلام ده ذاته هم اول مرة لو شافوا الفيلم بتاعك ده هيعرفوا. قول لهم انها في ورشة في حتة ما فيها شبكة. طلعت نضارتي لبس عدسات استطرح كتيرة شديد، وشلت معي وسير وشنطة صغيرة، وقررت انه انا امثل انه انا ديسيبل، انه انا خرصة ما بسمع وما بتكلم. الحاجة اللطيفة الطيارة المضيفة كانت صاحبتي، فلما جابت الاكل
قالت لي انت بتشبهي وئام شوقي شديد، انت واختها؟ قلت لها انا اختها الكبيرة.